كنت طالع من تجارب مش ظريفة. كنت حاسس إن بين صخرة وسفينة مش عارف إن أخرج وأعدي. كان نفسي أحب بجد فعلا. كان نفسي قصة حب تكمل، وبقيت بقول دايما سؤال عمال بيتردد في بالي: هو ليه الحب قصته مش بتكمل؟ ليه في نهاية كل حاجة حلوة نلقى إن آخر القصة ضلمة، إن آخر السكة صدمة، إن طوق الناس بيخرب؟ كنت طالع من علاقة حب فاشلة، حابب إن أبدأ جديد مع حد يبقى للعوض عن كل ماضي وجرح شفته. أصل الحياة من غير أمل تسوى العدم. كنت دايما أقول لنفسي إن الحياة فيها الفشل زي النجاح، وإن لو سلمت قلبك للفشل هتكون مريض ومليكش دور جوه الحياة. كان قلبي لازم يقوى على الحزن وجراحه، كان لازم أطلع من طريق الضلمة لأجل مبدأ من طريق فاتح جناحه. حبيت جديد ورعيت بإن الحب ده ماخدش بيه ذنب القديم. كان لازم النفصل ما بين جرح ماضي عن حب حاضر، وبدأت فعلا أظبط الموضوع بعقلي ودخلت في الحب الجديد. حسيت بفرحة في البداية، وإن هو كل حاجة في كل حاجة، وإن أجمل حب عشته وهي منه. حسيت بطعم الوقت جدا، وإن الساعات بتعدي حلوة. الوقت كان بيدوب كسكرة، والدقايق ماشية رقصة، والعقارب مش بتهدى. حسيت بلهفة وشوق وغمزة قلب صفحة. بس أنا الآن في حسبة إن ده شوق البداية، وإن لما أدخل في قلب القصة ممكن ألقى شوق وضباب وعتمة يخلوا قلبي يتملى بحزن النهاية. أنا بالأمانة شفت منه حنان كبير، وكلامي يخلي القلب يلعب في الوريد. شفت المطر في عيون حبيبي صفرة دايما. حسيت بأنه حد أبيض، حد بيطمني دايما بكلام يطبطب على الغريق ويطلعه سالم مسلم. حسيت معاه طعم النجاة، وإن مش كل الوشوش سودة ولئيمة، وإن لسه على الحياة ناس بنت ناس بيضة وسليمة. اديته من جوايا نبضي، مديت له إحساسي وقلبي رغم إن أنا كنت خايف. كنت دايما واد محرص، عندي إحساس إن هالقصة ما جاية، بس غصب عني برضه قلت لأ، أنا مش هشوف أوجاع نهائي، وإن اللي جاي سلام من خيره كنز مليان من حاجات حلوة وفظيعة. أنا أبان إن الحريص، وإن اللي عاقل، وإن اللي شاف مليون تجارب خلت الناس كلها تعملنا عالم في الجروح، وإن استشاري في إن أحل مشاكل الحب الكبيرة. بس أنا في الحب تلميذ رغم علمي، وإن اللي بتكلم وبنصح في التجارب لما حد بيسأله غير اللي جوه في أرض عملي. أنا لما أحب حقيقة عقلي بيتلغى، قلبي بيشد فاروقه، وبدخل العلاقات كطفل بيدي كل مشاعره كاملة بدون ما يستنى النتيجة. معرفش إن أبقى الحريص، وإن ممكن النفد اللي أحبه بروحه كاملة بدون مجاملة. كانت دي الحقيقة نقطة الضعف اللي فيا، والحقيقة إني اتخدعت أنا برضو تاني، وطلعت من القصة دي برضك نص واحد على سهم جالي في نص راسي. بس أنا اتعلمت درس مهم جدا، درس مختلف الصراحة. أنا كنت عقل التجارب، وخسرت وقت وكل حاجة، وخسرت إحساس مش لطيف، ودفعت من قلبي النزيف، ورميت جناحي لطير خسيس. بس ماشي، كل ده يعدي ويهون. بس أجمل حاجة فعلا في الحكاية إن كل قصة حب عشت فيها وقت كان فعلا جميل. أنا عشت إحساس كان حرير. أنا كل لحظة عشت فيها الحب صدق، كنت بتمتع بأجمل لحظة ممكن تكون عدت عليا في عمري كله. أنا قلبي كان برقص في لحظة من الساعات. أنا عشت أيام كنت برفض إن أنام من كتر إحساس السعادة. أنا عمري كان بصغر حقيقي مش كلام، إحساسي كان مليان بسكر مع إنه كان في الأصل سادة. أنا عشت وقت بحس فيه إن سني عبارة عن سطرين في قصة أو ورقة في رواية طويلة. كان سني بصغر كل مادة. حسيت بطعم ما يتوصفش من جماله، وعشان كده هفضل أحب. ويمكن الأغرب كمان إن هدخل تاني قصة حب تانية وتالتة رابعة، حتى لو في آخرها جرح. أنا قابل الجرح في فشلها، إن شاء الله جرح يكون سنين، في مقابل إن أعيش دقيقة فرحة عمري ما كنت أطولها. اللي يدخل في التجارب لازم إنه يجيب آخرها. الغني كان أصله رملة الناس تدوسها، بس رملة من رملته بقى زرعة تاج للناس تشوفها. الغني كان أصله إيه غير إنه كان واحد فقير، واللي خلاه يبقى حاجة إنه ما استسلمش أصلا للظروف، وإنه قاوم، وإنه صمم إنه يتحدى الحياة، وما يتكعبل يقوم، وما يتجرح يقوم. والنهاية إنه عدى الموج سليم، وإن الرياح حاولت تموجه في الزوايا بس طار في المستقيم، وإنه حقق حلمه بعد كل مرار غشيم. هي دي ذات الحكاية. جايز تقابل حد يجرح فيك بسيفه،
جايز تقابل حد ينهش فيك بسمه، جايز تقابل حد تتعلق بقلبه وتلقى في الآخر خيانة تبوظك من كل حتة. كل ده زي الروتين، بس الأكيد إنك تحاول ولحد ما تنول اليقين، ولحد ما تلاقي اللي نفسك كنت تلقاه من زمان، علشان هتلقى في النهاية حد بيحبك بجد، حد بيحبك لذاتك، حد بعد الصبر جبر، حد مش شايف حياته ليها لازمة من غير وجودك في حياته. وتخيل انك تبقى عايش باقي عمرك في السعادة. الخلاصة، الحب فكرته تبقى ناجح، والنجاح فكرته تبقى حبه. هي دي كل الحكاية.